اليوم غادي نشارك معاكم الوصفة اللي غتهنيكم من الكحة، من السعال الحاد. الناس اللي كيكحوا بزاف وما بغاتش تمشي منهم الكحة والو، شربوا الأدوية، داروا الوصفات والو، ديك الكحة ما بغاتش تزول. اليوم غنعطيكم أقوى وصفة اللي غتخلصكم من الكحة في 30 دقيقة. هاد الوصفة ضد النزلات ديال البرد، كتقضي على دوك الالتهاب ديال الشعب الهوائية، كتقضي على ديك الذبحة الصدرية، كتقضي على التعفنات اللي كتكون في الصدر. من اروع صراحه الوصفات. غنشارك معكم المشروب ديال القرنفل والليمون. صراحه هذا المشروب هذا هو اللي يعني نفعني بزاف واعتقني، لان كنت كنكح بزاف وما خليت صراحه ما جربت. هذه الوصفه اللي غنشارك معكم وصفه غترجعوا ترحموا لي عليها الوالدين. اي واحد تتعرفوه كيكح بزاف وما بغاش يمشي منه داك السعال اللي حاد بزاف، والناس اللي عندهم ديك الآلام ديال الحنجرة، هذه وصفة ممتازة بزاف وعن تجربة. غادي نبداو على بركة الله، وما تنسوش أنكم تبارطاجيو هذا لا فيديو هذا مع الناس اللي كتعرفوا، هكا باش تعم إن شاء الله الفائدة وديو الأجر. وبالنسبة للوصفة غادي نحتاجو فيها واحد المعلقة صغيرة ديال العسل، العسل اللي كيكون طبيعي ديال النحل. غادي ناخدو معلقة صغيرة غنديروها في واحد الكاس، غادي نزيدو عليها معلقة صغيرة ديال القرفة. القرفة اللي كتكون مطحونة يعني قدامكم، قدام عينيكم، ماشي القرفة اللي زعما كتشريوها مطحونة، لا. القرفة كتاخدوها عواد وكطحنوها. المهم راكم فهمتوني. كتاخدوا معلقة ديال القرفة، غادي تزيدوا على هاد المكونات القرنفل. غتزيدوا واحد 7 ديال الحبات ديال القرنفل. القرنفل مفيد بزاف للجهاز المناعي ديالنا، كيأطاكي لينا الفيروسات، فيه بزاف ديال الفوائد اللي مزيانه لينا الذات ديالنا، خصوصا في هذا البرد هذا. كناخذوا دوك الحبات ديال القرنفل، كنزيدوهم على دوك المكونات كيف ما كتشوفوا معايا، هما كلهم مكونات بسيطه وغير من المطبخ ديالكم، كلها زعما مكونات متوفره. من بعد غادي نحتاجوا الليمون اولا الحامض. غادي نحتاجوا غير نص ليمونه اولا حامضه اللي كتكون صغيره، ماشي ليمونه زعما كبيره، غير تكون غير صغيره. انا غنقطع هاد النص، غير يعني تقريبا هنا غادي نديرو نص هكا ليمونه اللي تكون صغيره بهذا الشكل هذا. كناخذوا العصير ديالها وكنضيفوه على دوك المكونات. وما تنساوش الا بغيتوا شي وصفه مرحبا هبطوا التعليقات اسفل الفيديو وخليوا لي زعما الوصفه اللي بغيتوا. وما تنساوش تسجلوا هذه الوصفه عندكم لانها زوينه، كتقوي المناعه، كتطرد لينا دوك الميكروبات من الصدر، وكتنظف لينا الصدر ديالنا، وزوينه حتى انها يعني ما كتخليش ديك الكحه نهائيا، تتعالج داك الالم ديال الحلق اولا ديال الحنجره. من بعد غادي ناخذ هنا الخل ديال التفاح واللي حتى هو بالدور ديالو مفيد بزاف. غادي ناخذ معلقه كبيره ديال الخل ديال التفاح كيف ما كتشوفوا معايا. الخل ديال التفاح اللي كيكون اللي كيتشرب، يعني ماشي خل التفاح اللي كيكون عادي، الخل ديال التفاح اللي كيتشرب. يعني راه كاين اللي كيتشرب وكاين اللي ما كيتشربش، هذا اللي كيتشرب هو اللي غنستعملو في هذه الوصفه. من بعد غناخذوا الماء اللي كيكون غليان وغادي نضيفوهم على غنضيفوهم على هاد المكونات كيف ما كتشوفوا معايا، ونخلطوا مزيان هاد المكونات. بزاف ديال الناس صراحه اللي كيعانيو من ديك الكحه اللي كتكون ناشفه، وبالنسبه لهذا الخل ديال التفاحه فيه بزاف ديال الخصائص اللي كتهدئ لينا ديك الكحه. صراحه انا راه جربته وعطى معايا زعما نتيجه اللي زوينه مع هذه الوصفه هذه طبعا اللي انا كنشاركها معكم. هو زوين، خصوصا الا استعملتوا هذه الوصفه هذه ودرتوا فيها العسل، راه زوينه بزاف. وتشربوا هاد الوصفه راه غتحسوا من اول يوم غتحسوا بواحد الراحه اللي زوينه. صافي كنخلطوا هذوك المكونات كيف ما كتشوفوا معايا. وبالنسبه لخل التفاح كيحيد حتى داك التعفنات اللي كتكون في الصدر اللي كيكون عامر، كتحيد ديك التعفنات وكتخفف لينا حتى من ديك الكحه، من داك الالتهاب ديال الحلق اللي كيكون داك الالام. صافي كنخلطوا هاد المكونات تنخليهم حتى تيطلقوا مزيان، وكنشربوا كاس صغير هكا كما كتشوفوا معايا. كنشربوه مع الصباح، وكنشربوا كذلك قبل النوم. ملي كتبغيو تنعسوا ضروري هاد الكاس اللي غتشربوه صغير يكون دافي، يعني ما تشربوهش بارد.
كدفيوه وكتشربوه. وبالنسبة كديروا كاس كبير غادي الباقي تحتفظوا به، ممكن تشربوه 3 المرات في النهار. هو مزيان بزاف لأنه غادي يعالج لكم داك الكحة، داك النزلات ديال البرد، يعالج لكم داك الالتهاب ديال الحلق، الألم اللي عندكم في الحلق ديالكم. المهم راه تيعالج وتينظف الصدر، ومزيان تيحارب لينا دوك الفيروسات اللي كتكون في الذات ديالنا. المهم مشروب رائع وزوين بزاف. هذه هي الوصفة الأولى اللي كيف ما كتشوفوا معايا اللي قلت لكم جربتها وزوينة صراحة بزاف، راه عن تجربة كنشارك معكم داكشي المجرب. وهاد الوصفة راها فيها مكونات كلها طبيعية وآمنة على الصحة ديالكم كيف ما كتشوفوا معايا. والقرنفل راه ممتاز بزاف، بحثوا عليه وشوفوا الفوائد ديالو. راه من زعما اروع المكونات اللي مزيانه لينا للذات ديالنا وفيه بزاف ديال الفوائد. هنا بالنسبه للمكون او الوصفه الثانيه اللي غنعطيكم، غادي نشارك معكم هاد الوصفة ديال صراحة ديال الزعتر، زوينة بزاف. وخاصكم تعرفوا هو أن الزعتر من أقوى المكونات اللي كاينة، اللي كتحارب الفيروسات وكتقتل الفيروسات تقريبا. هاد الزعتر تيقضي على 25 نوع ديال الفيروسات اللي كتكون كتصيب لينا الذات ديالنا. هو مزيان بزاف الزعتر، وفيه خصائص اللي قوية بزاف ومفيدة اللي كيف ما قلت لكم كتقضي على الفيروسات و تيحارب لينا الفيروسات وتيقوي لينا المناعة ديالنا. بالنسبة للزعتر كتخويو عليه، كتاخذ واحد المعالقة كبيرة كتخويو عليها واحد الكاس ديال الماء اللي كيكون غليان مزيان، و وكتخليوه حتى يطلق اولا كتغليه، ولكن من الاحسن خليوه غير يطلق من احسن. انا هنا غليته غير باش هكا نصور معكم الوصفه. نتوما غتخويو عليه الماء غليان وغتخليوه آه صافي. من بعد ما كيطلق كتشربوا الزعتر، راه زوين بزاف حتى هو. ممكن تستعملوه اولا تستعملوا الوصفه اللي شاركت معكم الاولى. بالنسبه للزعتر حتى هو كيقضي على الكحه. فيه واحد المادة اللي مزيانة بزاف اللي كتقضي على داك التشنج وديك الكحة اللي كتكون مجهدة بزاف، بنادم تيبقى كيكح حتى كيضر الصدر ديالو. هاد الزعتر مزيان. هو فيه بزاف ديال زعما الفوائد، وفيه بزاف ديال الخصائص اللي مزيانة بزاف للجهاز المناعي ديالنا. المهم هذه هي الوصفة كما كتشوفوا معايا، ونتمنى ان شاء الله تجربوها وردوا عليا الخبار في التعليقات بعد ما تجربوها ان شاء الله. وممكن الزعتر تضيفوا ليه شويه د العسل طبيعي طبعا، الى متوفر لكم. ما متوفرش غديروها هكاك عادي. راها زوينه بزاف هذه الوصفه الثانيه حتى هي زوينه وممكن تشربوها في اي وقت. ولهنا نكون وصلت نهايه الفيديو، كنقول لكم شكرا لكم على المتابعه بزاف بزاف. ما تنسوش خليوا اللايك ديالكم للفيديو. في امان الله.